تعالوا نشوف اول خطوة هنعملها في ليفل 1 ايه. احنا هنلعب كتير قوي اثناء شغلنا في البروجكت ده، يعني هنلعب اكتر ما هنشتغل. شايف فوق على الشمال انا بحسب من اول نقطة انطلاقه هو جاي قد ايه بالمتر طبعا. هلاقي ان انا مع الوقت بيبدأ سرعة جايه بتزيد وبتبدأ الخطوات بتتلاحق. سامعين طبعا؟ يعني انا سميت الجاي بتاع ده دايناميك رن، الجاي الديناميكي، عشان انا عندي حاجتين بيشتغلوا مع الجاي دلوقتي: صوت الخطوة وسرعة الانيميشن. يعني هو الانيميشن، شايف انا اول لما سبت الكيبورد اهو ما وقفش فجأة، لا هو خد وقت على بال ما وقف، وحتى اول لما هبدأ اطلع بيطلع ببطء، وبعد كده بتبدأ سرعته تزيد لغاية ما بتوصل للماكسيموم معايا. وبقدر طبعا اتابع القصة دي من خلال الديستنس اللي هو بيقطعها اللي مكتوبة عندي فوق على الشمال. طيب تعالوا نشوف الشغلنا ده هيتنفذ ازاي. انا دلوقتي لو فاتح يونيتي وعايز افتح نيو انستنس اوف يونيتي، هفتح الانستنت دي ازاي؟ مش هدوس بقى على الايكون دي، لا انا هعمل رايت كليك على الايكون وبعدين هدوس على يونيتي. كده هيبدأ يفتح معايا الشاشة دي كده، وبقى اديني بفتح يونيتي جديد اهو. وهقول له ايه؟ نيو بروجكت. نسمي البروجكت بتاعنا ده يوديمي جيم كرييت بروجكت. وتعالوا نشوف، انا مجهز لك الباكج بتاعتك اهي اللي فيها الكاركتر وفيها الانيميشن، وهيبقى علينا بس ان احنا نكتب الكود. تعالوا نسيف السين الاول. تعالى نعمل هنا فولدر كده اسمه سينز. وهنا في حاجه بقى، انا دلوقتي لو عملت الفولدر ده اسمه سينز وجيت اعمل امبورت الباكج دي كان فيها هي كمان سينز، هيعمل اوفررايت للفولدر بتاعي اللي اسمه سينز ده. يبقى انا مش مستحب ان انا اعمل ولا فولدر اسمه انيميشنز ولا فولدر اسمه سينز ولا فولدر اسمه سكريبتس. يعني خلي الاسامي الديفولت دي للباكجز اللي انا بعملها امبورت. وممكن اسيف السين بتاعي ده سيف سين از، وهقول له ايه؟ جيلي 1. هلاحظ طبعا ادي جيلي 1 اتسيف عندي اهو. طيب هتنزل البلان من ال 3D object. ادي البلان بتاعي. تعال نكبر البلان ده شوية، وادي جيلي. في واحد هنا هيجي يقول لي انا عايز انزل الانيميشن بتاعت، انا طبعا لو شغلت دلوقتي مفيش اي حاجة بتحصل. ادي جيلي اهو قدامي. طيب لو جيت عايز تنزل عليه الانيميشن بتاعة الايدل انيميشن اللي هو واقف، انا ممكن اخد الانيميشن دي كده على طول وانزلها عليه. شوف ايه اللي حصل، اتكريت معايا الانيميشن كنترولر. خد بالك انا عندي انيميشنز اللي هي الحركات نفسها، وعندي متحكم في الانيميشنز اللي هو الانيميشن كنترولر ده. يبقى انا ممكن على طول خدت من دراج اند دروب كده، شلت الانيميشن من هنا ونزلته على جيلي، خلق لي على طول الانيميشن كنترولر. كان ممكن اعمل القصه دي بشكل مختلف. وقبل ما نط للشكل المختلف، تعال نبص. لو انا وقفت على جيلي دلوقتي، هو اسمه دود عشان طبعا انا واخده من بلادي ميس فهنسميه جيلي. هو الكاركتر ده اصلا بتاع يونيتي. يعني لو وقفت عليه هلاقي ايه اللي نزل لي هنا؟ نزل لي كومبوننت اسمه انيميشنز انيميتور. الكومبوننت اللي اسمه انيميتور ده لو عملت عليه دبل كليك كده بيفتح لي الانيميتور كنترولر اللي هو اتسمى بنفس اسمه. طيب تعالى نمسح الكلام ده كده ونشيل ده كده. تعالى بص، لو انا جيت نزلت ده عليه من هنا كده، ايه اللي حصل؟ خلقهولي باسم جيلي، وعمل لي الديفولت بتاعه على طول هيبقى هو. شايف انا بدوس ايه؟ عارف السكرول؟ انا بدوس عليها لتحت، تقدر تتحكم في الكلام ده كده. خلى دي الديفولت. لو انا وقفت هنا عملت دبل كليك هقدر اشوف الانيميشن من هنا. طيب في اسلوب تاني للكلام ده؟ في اسلوب تاني طبعا، وانا بفضل الاسلوب التاني ده. لو طلعت في الانيميشنز هنسميها اس سي انيميشن. اس سي انيميشنز
هنعمل جواها 2 فولدر، واحد اسمه انيميشنز والتاني هسميه AC، اختصار لانيميشن كنترولر AC. جوه الاي سي ده بقى انا اخش هعمل انيميشن كنترولر واسميه بلاير AC. جوه البلاير AC ده بقى تعالى بس ندخل الاتنين دول جوه. انا عايز 2 انيميشن، اول واحد الايدل اللي هو هيبقى الديفولت، عشان كده انا شديته اول واحد. تاني واحد عايز الجاي الراننج انيميشن. لو انا وقفت هنا دبل كليك طبعا هلاقي ادي راننج انيميشن بتاعي. طيب انا عايز اوصل بين الاتنين دول، ميك ترانزيشن. تعال نشوف كده ايه اللي هيحصل لو لعبت. مفيش اي حاجه حصلت. ليه؟ قال لك يا حلو انت عملت الانيميشن كنترولر بس انت ما اديتوش لجيلي، انت ما اديتوش لجيلي. فانا هاجي على الاس سي انيميشن. على فكره الاس سي انيميشن كده بقت طويله قوي مش باينه، فتعال نشوف كده كويس. هاخد الانيميشن كنترولر وانزله على جيلي، هلاقي على طول اهو، بس مش هيشتغل برضه. هتقولي ليه؟ هقولك عشان هنا عندي الافاتار ناقص. كده هيشتغل. يبقى انا شفت انا كان ممكن من خلال الدراج اند دروب اللي انا عملته في الاول خالص ان انا اوفر على نفسي كل اللفه دي، بس مش هبقى فاهم حاجه اشتغل في حاجه تانية. هعمل لها الانيميشن كنترولر وهوصله مش هيشتغل. ليه؟ عشان مش هيبقى واخد الافاتار بتاعه. خد بالك ان يعني ال 3 دي اوبجكت ده او ال 3 دي موديل لما بينزل لي لازم يكون ليه حاجتين عشان يتعمل له انيميشن. لازم يكون ليه افاتار ولازم يكون ليه انيميشن كنترولر. الانيميشن كنترولر ده يبقى جواه شخصيا الانيميشنز بتاعتي اللي هي اللي انا شايفها دي. طيب واحد هيقول لي ده مقفول عندي، هفتحه منين؟ هفتحه يا اما هدوس دبل كليك هنا هو بيتفتح اوتوماتيك، يا اما من ويندو هتلاقي عندي حاجه اسمها انيميتور بتقدر توصل له بيه.